والشعوب العربية كلها قد ابتلاها الله ببلاء ان الحاكم بعدما يجلس على كرسيه يكيلون له المديح حتى يأتي عليه اليوم الذي يقول فيه ما أريكم إلا ما أرى أنا ربكم الأعلى. غلام يحبس بأصابعه في ماء البحر، عمر الذي كان يرى بنور الله، دكتاتور يستريد عمر. أتحدى هذا الحاكم إن كان يطيق أن يقول له أحد الليبيين اتق الله، لو قالها لكان حبل المشنقة يناديه ويقول له أين من عيني هاتيك المجاري. لو قاله أحد أفراد شعبه فالموت مصيره. ومع ذلك دخل رجل على عمر فقال له اتق الله يا عمر، فأخذت الجالسين غضبة، فقال لهم عمر لا خير فيكم إن لم تقولوها ولا خير فينا إن لم نقبلها. اتق الله، قلها لأي حاكم، قلها لأي حاكم من حكام العرب لن تبيت ليلتك في بيتك، ستكون هناك زلزالة تسمى الزلزالة الصفر، لا رقم 1 ولا 2. ومن خصائص هذه الزلزالة ان من دخلها يصاب بتلوث في الكبد ويموت على الفور بسبب اتق الله، مع ان الله جل في علاه قال لحبيبه يا ايها النبي اتق الله اتق الله. بينما امير المؤمنين هارون الرشيد يطوف بالبيت ذات يوم بالبيت الحرام، فقال له احد الرعية يا هارون اتق الله، فغضب هارون وقال له يا هذا اتناديني باسمي ولا تناديني بامير المؤمنين؟ فقال له العارف بالله يا هارون اذا كنت انادي على الله باسمه فكيف لا اناديك باسمك؟ انا عندما اقول يا الله اناديه باسمه، فاذا كان الله لا يغضب وانا اناديه باسمه فكيف تغضبون؟ ومن انت في ملك الله؟ عمر يقول لا خير فيكم ان لم تقولوها ولا خير فينا ان لم نقبلها. ومع ذلك يتهم في زماننا، يتهم في عصرنا وعلى لسان حكامنا بانه دكتاتور مستبد، وهو الذي كان يقول لو نمت الليل كله اضعت نفسي امام ربي، ولو نمت النهار كله لاضعت رعيتي امام ربي، لا ينام الليل الا قليلا، نهاره قضاء وليله قيام ووفاء. وكان ينادي ويقول لو نادى مناد يوم القيامة وقال كل الناس يدخل الجنة الا واحدا لظننت انني ذلك الواحد. والآن يقف الحبيب محمد ليعلن الحكم. يقول الحبيب صلوات الله وسلامه عليه بينما انا نائم اذ اوتيت بقوله
فيه لبن فشربته وبقيت في القدح بقية من اللبن فأعطيتها عمر. قال للأصحاب فلا تأويل هذا؟ فقال إنه العلم. عمر شرب العلم من فم رسول الله. فماذا عما قاله القذافي؟ قال تعالى ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد اثيم عتل بعد ذلك زميم ان كان ذا مال وبنين اذا تتلى عليه آياتنا قال اساطير الاولين سنسيمه على الخرطوم. عمر البراءة كلها وعمر الإخلاص كله، وما ينبغي للأرض أن تطاول السماء، وما ينبغي للحسباء أن تطاول الشهب، ما ينبغي هذا. هذا هو حال المسلمين، يفعل بعضهم بعضا ويلعن بعضهم بعضا والعدو رابض على حدودنا